السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ هانيين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بصحه جيده. اليوم غادي نديروا واحد الخريجه زوينه، غادي نمشيو نخرجوا شويه للطبيعه. وقبل درنا واحد القصريه ديال الكسكسو، غنمشيو ناكلوها في الطبيعه. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وبقاو معايا حتى الاخر حيت غادي يعجبكم. كاع الناس تعجبها الطبيعه وكيعجبنا مره نخرجوا، وان شاء الله نكون مبغيتش تفوتني هاد اللقطه هادي. الدراري تيشطحوا، عطا التليفون. الدراري تيشطحوا. والله لا الطريقه زاويه اجملها. الله ما اجمل الطبيعه يا عامره. كاين كرسي في الطوموبيل ديال البحر. اليوم نديرو شي خريجه في الطبيعه. ياك عمران قلت نمشي للطبيعه، قلنا نديو للطبيعه. بغيتي تخرج شويه؟ عييتي من الدار. والله انا ولدي قال لي من الدار بغا يخرج شويه. البرد بحال البرد عمران. جلسوا غير هنا.
وعليكم السلام. حنا كاينين في الطبيعه. بلاتي بلاتي. ها هما الوريدات، ها هما عمران، ها هما، ها هو النوار. شتي ها هو الوريدات. رحاب جمعي الوريدات. نبغي نصور واحد. عطيني جمع الورد. جمع الورد. وليدة وريدة زوينة. وريدة زوينة. وريدة واحد ده معايا. كنجمعوا الورد. رحاب كتجمع الورد. جمعي بزاف. لمن غتعطيه؟ لمن غتعطي داك الورد رحاب؟ لبابا. ها والماما هي غادي نعطيها. تجمعي لها شويه. يلا جمعي لها شويه. وحده للماما. تبارك الله الدنيا عامره، الناس كلشي خارج الطبيعه. والله الا زوينه الطبيعه كتبدلوا بعدا كترتاحوا. زالت شحال الطوموبيل. قولي حتى انا غنمشي حيت جلست شويه غنمشيو. كنتمنى هاد الفيديو كان عجبكم، وديما ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديما تشتركوا في القناه، واللي باقي ما اشتركش يشترك. شكرا عمران. اللي باقي ما اشتركش يشترك في القناه وكتفعل الضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. كل مره ننوع عليكم، مره ندير لكم الطبيعه، مره البحر، مره كل مره وشي حاجه جديده. يلا نخليكم على خير. السلام عليكم.